Walking alone, the streets are empty. The only thing I can... مرحبا يا شباب، معكم عبد الرحمن الأمامي في فيديو جديد من قناة المدفع جيمز. في البداية لو أنت مهتم بالمحتوى الذي نقوم بتقديمه ياريت تعمل لايك واشتراك في القناة، وياريت نشوف آراءكم في التعليقات حول الخطط اللي تحبوا تشوفوها في الفيديوهات القادمة. خطة اليوم يا شباب هي خطة لعبت بها العديد من المباريات الصعبة لغرض إقفال أو تقفيل الملعب على المنافس. الخطة هي خطة 4-1-4-1. الخطة متوازنة يا شباب، ولكنها أقرب إلى أن تكون دفاعية بسبب وجود 5 لاعبين بمهام دفاعية، وهم الرباعي الدفاع ولاعب DMC. 5 لاعبين بمهام دفاعية، بالإضافة إلى أن لاعبين MC يمكن توظيفهم بمهام دفاعية. تتميز الخطة يا شباب بالمرونة التكتيكية، بالإضافة إلى أن عنصر المهارة أو العنصر المهاري مهم جدا للاعبين الوسط أو مهارة الجري بالكرة تحديدا. ومن مميزات هذه الخطة أنها منظمة وقوية جدا من منتصف الملعب، ومن أفضل الخطط في الهجمات المرتدة بسبب الانتشار الممتاز للاعبين في الملعب، وهي خطة ممتازة في الاستحواذ ويوجد بها دائما زيادة عددية أو لاعب حر يمكن التمرير له. هذا الشكل يا شباب يوضح انتشار اللاعبين داخل الملعب. بالتأكيد يا شباب المراكز كلها مهمة في الخطة، ولكن لاعب DMC ورأس الحربة هم أكثر لاعبين مهمين في الخطة. لاعب DMC يجب أن تكون مهارته الدفاعية جيدة، بالإضافة لمهارة اللياقة البدنية يجب أن تكون عالية بسبب المجهود الذي يبذله اللاعب في الملعب. الخطة يا شباب بشكل كبير تعتمد على التسديد من خارج منطقة الجزاء، لذلك لاعبين MC سيكون لهم دور كبير في هذا. لذلك مطلوب مهارة تصويب عالية لدى لاعبين MC، بالإضافة لمهارة الجري بالكرة والسرعة. بالنسبة للاعبين MR والML يفضل أن تكون لديهم مراكز AMR و AML، ويفضل أيضا أن يكونوا أجنحة عكسية، يعني لاعب MR يفضل أن يلعب بالقدم اليسرى ولاعب ML يفضل أن يلعب بالقدم اليمنى، لأنه سيكون لديهم دور كبير في هذا الجزء من الملعب. والأفضل طبعا أن يكونان يلعبان بالقدمين. بالإضافة لمهارة السرعة والجري بالكرة والعرضيات يجب أن تكون عالية لدى لاعبين ML والMR، وهذا الشكل يبين لنا لاعب MR عندما يدخل العمق. من عيوب التشكيل يا شباب أنه يوجد به مهاجم وحيد، لذلك رأس الحربة يجب أن يكون هداف ويسجل من أنصاف الفرص. ومهارة القوة يجب أن تكون عالية لدى رأس الحربة، لأنه يستلم الكرات الطويلة في ظهر المدافعين، لذلك سيكون هناك التحامات قوية. بالإضافة لمهارة السرعة والإنهاء والتصويب والتمركز والجري بالكرة. بالإضافة إلى أنه أول لاعب سيقوم بالضغط على قلبي دفاع المنافس، لذلك مهارة القوة مهمة لدى المهاجم. رباعي خط الوسط بالمهارات التي ذكرتها سيكون لهم دور كبير جدا في تسجيل الأهداف. قلبين الدفاع يا شباب ولاعب DMC ورأس الحربة يجب أن تكون لديهم مهارة الرأسية عالية، لأن لاعب MR والMC والML والDL والDR مهارة الرأسية لديهم هي مهارة ثانوية وليست مهمة. المهارات التي باللون الداكن يا شباب هي مهارة ثانوية للاعب وليست مهمة. المهارة المهمة للاعب هي التي باللون الأبيض. الأظهرة سيكون لديهم دور كبير جدا في العرضيات، لذلك الأظهرة يجب أن تكون لديهم مهارة العرضيات عالية. بالنسبة للتكتيكات يا شباب التكتيكات ليست شيء ثابت، هي تتغير من مباراة لأخرى ومن مدرب لآخر، لذلك كل مدرب يختار تكتيكه على حسب قوة لاعبيه وعلى حسب ما يراه هو أفضل. بالنسبة لي عقلية الفريق سألعب دفاعي، التمرير سيكون من على الجانبين، أسلوب التمرير متنوع، الهجمات العكسية مفتوحة، أسلوب الضغط سيكون منخفض إذا كنت ألعب دفاعي وسيكون مرتفع إذا كنت ألعب هجومي، أسلوب الانقضاض عادي، المراقبة منطقة، مصيدة التسلل مغلقة.
طبعا لا تستطيع يا شباب أن تلعب بهذا الشكل دفاعيا، هذا الشكل هجومي جدا يتيح لك الهجوم من المنتصف ومن الجانبين. وأيضا في هذا الشكل يفضل أن تكون الأظهرة لا تتقدم، تكون للخلف. وبالنسبة يا شباب لهذا الشكل فإن الضغط شيء أكيد سيكون مرتفع، لأنك ستقوم بالضغط في ملعب الخصم عن طريق هذا الرباعي أو هذا الخماسي. بالنسبة لتكتيكات هذا الشكل سيكون هجومي متنوع مرتفع، ضغط مرتفع، أسلوب الانقضاض صعب، أسلوب المراقبة منطقة، مصيدة التسلل مغلقة. ملاحظة مهمة يا شباب بخصوص مصيدة التسلل، إذا كان المنافس يلعب في كرات طويلة يجب أن تكون مصيدة التسلل مفتوحة. كيف تعرف أن المنافس يلعب بالكرات الطويلة؟ ستلاحظ أن الكرة في الملعب تتحرك بشكل هوائي أو ليست على الأرض.